الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونكبره تكبيرا، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن لكم معالما فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم. فإن العبد المؤمن بين مخافتين، بين أجل قد قضى لا يدري ما الله قاض به، وبين أجل قد بقي لا يدري ما الله صانع به. فليتزود العبد من حياته لموته، ومن شبابه لكبره، ومن دنياه لآخرته. ألا إن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة. فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعتب، ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة وبالنار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه